Smiley, smiley, little boy, jumping puppy, puppy world. Well, like a fairy tale comes true. It might be your good time. Pumping sweet cake, cookie friends. Well, this حبايبي، كيفكم؟ بتمنى انكم تكونوا بخير وانتم بتشوفوا هذا الفيديو. اليوم هو اليوم المنتظر بعد اسبوع كتير كتير كان عندي فيه ضغط والتفكير الزايد وكمان stress، لهيك بحب انه اعتني بحالي ودلل حالي شوي كده. انتم كمان يا بنات حاولوا انكم تخصصوا في يوم بس لاعتناء بنفسكم، يعني chill day، okay؟ اول شيء بعمل shower، everything shower، يعني shower تقريبا لمدة ساعة او ساعتين، بس بنظف جسمي تنظيف كتير عميق. 언제쯤이면 내 맘을 알까? 밤새워 고민해도 도무지 네 맘 알 수가 없어. 아무리 생각해도 그걸 왜 몰라 눈치도 없이. بعدين بحب اكتب الاشياء انا ممتنه عليها، مشان مو بس اركز على الاشياء السلبيه والاشياء السيئه اللي بتحدث. هذا الدفتر بكتب فيه كثير اشياء، مثلا الاشياء انا بدي اعملها او الاشياء انا ممتنه عليها، كثير اشياء بخليني يعني ارتاح شوي. لازم انكم تعملوا شيء، ابدا ابدا ما تنسوا انكم ترطبوا جسمكم. انا برطبه بهاد. رطبوا جسمكم كله، ايديكم، رجليكم، اي مكان، لانه بعد الاستحمام، بعد المي السخنة، يعني لما انتم بتستحموا الجلد، البشرة بتصير جافة، لهيك بتحتاج كتير ترطيب. ركزوا على انكم ترطبوا جسمكم وتهتموا بالتفاصيل الصغيرة، لان اعتنوا بنفسكم حبايبي. اعمل مساج كده لايديكم، لرجليكم، ودائما حاولوا انكم تعملوا قبل انكم تحطوا العطر تبعكم، رطبوا جسمكم وبعدين حطوا العطر. لما بتحطوا العطر على بس الجسم جاف، يعني ما العطر بيدوم لفترة كتير طويلة، هيك رطبوا جسمكم وبعدين حطوا العطر، وحطوا كمان المسك، يعني شو اختاروا شي مسك انتوا بتحبوه وحطوه، لانه بعد الترطيب انتوا لما تحطوا العطر بيدوم اكتر. 언제쯤이면 내 맘을 알까? 밤새워 고민해도 도무지 네 맘 알 수가 없어. 아무리 생각해도 그걸 왜 몰라 눈치도 없이 정말 모르는 거니. 몇 번이고 기회를 줬었잖아. 바보야, 내 맘 좀 알아줘. It's so nice. ماسك هو ماسك الشاي الصيني. كنت بشوفه كتير بالتيك توك، اشتريته. جد وجهي على الوجه تحس انه وجهي كده fresh وكتير ناعم. 모든 게 좋은 걸. 지금 이 순간을 영원히 너와 둘이서. It's so nice. It's so nice. 한결 편안해지고 있어. 오늘 밤에도 해가 떠 있어줘서 좋은 꿈에 번지를 했어. 요즘 새벽에는 소금이 늘었어. 왜냐면 너의 색다른 blue 새벽에 떨어져 버린 blue 하늘이 파란색인 you 너에게. بعد ما غسلت وجهي من الماسك، بعمل هي لوشي كمان، أحس شوي يعني الدورة الدموية اللي بوشي تتوزع. أول شي أعمل زيت جونسون أو أي زيت عندكم، ما بعرف ليش بتكلم هيك. ودلكوا شوي وشكم زي هيك، بس شوي شوي، يعني بهي الأماكن كده لفوق، هي كمان هون، بس شوي شوي، كأنه بتعملوا مساج لوشكم. ايوه، وافضل شيء انه تحطوها بكاسة فيها ثلج وتخلوه يصير بارد وبعدين اعملوها. انا ما بعمل هي الطريقة كتير، بعملها بس احيانا بالصبح. ايوه زي كده. احرصوا على ان تعتنوا باظافركم، الاظافر كثير مهمة، وكمان لا تنسوا تنظفوا اذانيكم. يعني هي التفاصيل الصغيرة عن جد بتفرق. لو انتم بس بتنظفوا وبتنسوا مثلا السرة، الاذن، الاظافر، لازم تراجعوا تنظيفكم، لازم تنظفوا كثير كويس. 언제쯤이면 내 맘을 알까. 밤새워 고민해도. انه عملت الماسك لوشي، بحب انه اخلي وشي شوي يرتاح، لهيك ما بعمل كثير skin care، بعمل بس فيتامين C بحطه لوشي لانه بيعطي جمالية للبشرة، ما بده يفتح. 없이 정말 모르는 거니. 몇 번이고 기회를 줬었구나. 바보야 내 맘 좀 알아줘. It's so nice. 기분 좋은 날에 너와 나 둘만의 시간을. It's so nice. 모든 게 좋은 걸. واخر شي بعمله انه بحط العطر. مثل ما قلت لكم قبل ما تحطوا العطر رطبوا جسمكم. هاد انا بعمل هاد مسك التوت البري هنا بأماكن النبض، أسفل أذنيكم، شوي هنا وشوي بهي الأماكن. ولا تنسوا تشربوا مي. أنا شخص كتير كتير بينسى يشرب مي، لدرجة أنه دائما لازمني تذكير أشرب مي. أحيانا ما بشرب مي ليومين ثلاث، أشرب مي وبعدين راح أروح أنام. شكرا كتير كتير لأنكم شاهدتوا الفيديو للآخر، أنا كتير كتير بحبكم. bye bye. اشربوا مي، التذكير الأخير، اشربوا مي، اشربوا مي حبايبي.